اذا بتنزل بتاكل قتل. لا اسرع. يعطيك العافية عم على السوق، بس ما معي مصاري، ضيع جزداني. بالعكس ما معي مصاري، مضيع جزداني. راسي من فوق. بدك مصاري من عيني. طوق الاكل عم ناكل ببلاش. بس بدنا منك اللي بيطلع من بعدي طلعوا ببلاش. لاولادك. حبيبي انت كريم وبتستاهل يعني. عم نحن لنساعدك مش لنبكيك. خد نفس، خد نفس. والله بعد عم بيقولوا لي جيب لنا شايط في الشمال، والله العظيم. بس نحن عم نعطيك كرمال تفرح. الله يرضى عنكم. حبيبي. لا حبيبي يا عم. لا نحن ما خصنا، انت اللي عملت الخير، انت طلعته ببلاش مش نحن. نحن ما عملنا شيء، كله رواق. كنا عم نصور، عندك مشكل؟ لا. نغبش الوجه؟ لا لا حبيبي. حبيبي. دوار الاستراحة بس مش حامل المسار، بتقدر تطلقني؟ لا. تفضل هاي دولة. وحد الله يا زلمة. هاي دولة أنا بقى. تفضل، شو مالك؟ والله مش مالك. والله واقف شعر بدني. يلا يعطيك العافية خيي. خبرني والله صدمتني وحياة كرامة وشعر بدني لعب وقرآن. انت بتجنن، ممنون عينك. يعطيك الف عافية. يلا. كاميرا الخفية ولا شو؟ كنا عم نصور، عندك مشكل؟ لا بالعكس. الله وحياة الله واقف. عمي عفوا يعني. هذه هيدي رح نشتري لي. استغفر الله العظيم. دائما اللي بيعمل خير بيرجع له. لا اله الا الله. هذا ورا العلم بس معيش مصاري، بتقدر تقرب قلبك هيك؟ يا عمي ورا والدنيا بالخير حبيبي. شو هيدا؟ الف. يا عمي والله والله حرجتني، بتعرف شو بدي لك والله العظيم يا عمي، الله بعته من السما. لا ثاني شخص الله يعينك ببلاش. على راسي حبيبي. فيك توصلني على الباص لو سمحت؟ ما معي مصاري. ها عرفناك انك ابن اصل. كلهم واصل على دوار العلم بس ناسي جزداني، ما في مشكلة؟ ايه تفضل. حبيبي إذا لازمك مصاري كمان بعطيك. ها؟ حبيبي ما هي مشكلة. خلص بما انه في عجقة خلص انا حنزل هون. لا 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 بوصلك. لا لا والله انا نازل هون. مش حكيفك، بدي اوصلك. نازل هون. لا لا خلص نازل هون. لا لا اسمع، ما فيها شيء، مبين عليك وجهك احمر وخجلان. لا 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 والله. لا لا بدي اوصلك، إذا بتنزل بتاكل قتلي. لا اسرع، ما مش قصة احراج، انا عن جد نازل هون. انا اعمل لك اذا خجلان. لا والله ما هي محرزه يعني. تفضل ولا لا. شوفي لا بتمزح معي. لا شو امزح ولا لا. شو ليش؟ لانك طلعتني ببلاش لا يا زلمه تستاهلهم يا خالد. لا يا حبيبي لا. هودي لا. لا لا اتكل على الله، تعال هلا تعال هلا لك، تعال هلا بركي مزور. ايه غريب. يلا يعطيك العافية. يلا بخوف. ها قديش اعطاك هو؟ 400؟ ما بحبش حدا يدفع اكثر مني. هو على 600. تفضل. مش بكل شيء انتم. لا لا مجانين. مش بكل شيء انتم. اي والله. شو هدول اللي شو؟ لا لك طلع ببلاش، هيدي هي. نحن معنا مصاري ومالناش اياها، قلنا بنعطي العالم نطلع العالم ببلاش. مش حلوة الفكرة؟ هي القصة كلها. في شيء اثنين ثلاثة غيرك؟ هلا هلا. ما هو لإلك. هودي لإلك. لإلك. تعا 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 اسمع شوف ربك كيفك؟ كيف صارت المرة؟ طلعتها من العملية؟ عندها بعد العملية بعد يومين. طيب لك هذاك النهار انا اعطيتك 100، خذ هاي كمان، روح يلا حبيبي. قال لي مرتي عم تعمل عملية وهلا عند الدكتور وبعد علي 100,000. والله شلت قلت له هي 100,000. طيب في شغلة صغيرة، كنا عم نصور كمان. شو عم تصور؟ صور اللي صار كله. لا هي ليك وين؟ يعني هذا معك الازعر. بيقول لي مش حامل مصاري، تقدر تمرقنا؟ انا عم عبي هوا. كيف عم نمشي على هوا؟